الفتي بقى هتطلع له قانون لأي حد يفتي أنا بفكر نعمل حتة زي القرية الزكية كده نسميها قرية الفتي بقى ولا يروحوا يعودوا هم الوحدة عادهم كلهم مع بعض هيطلع أحلى شغل هتشوفي كمية حاجات غلط اللي تطلع يعني ونسكنوا منك يعني يعني يبقوا هم مجتمع الوحد ومقفول عليه قرية كده اسمها قرية الفتيين يقعدوا بقى يفتوا مع بعض يشوفوا اليوم عايزين يمشوه ازاي ومشوه مع بعضه ولا شغل ولا مشغل ولا حاجة وإحنا نقعد براحتنا برا يعني أنا مش عارفة أقولك إيه بس إنت عملت لهم القرية دي وإنت مقتنع وإنت بتتكلم بتتكلم أن إنت قابلت فتيين كتير طبعا إن قابلت فتيين في كل إنت لو إنت ماشي اعتعيها هتلاقي كله بيفتي الطريق من إيه هتلاقي نفس المكان بس 18 سكة هتلاقي نفس المكان بس 18 طريق يوديك أيوه واسألي بقى كل ما تسألي واحد هيقولك حاجة تسألي واحد تقوله فيهم مثلا ميدال لبنان يا لأ أصبر ميدال لبنان ويفكر يعني مش عارف ميدال لبنان بص يا معلم هترجع واتف واتروح وشمع وتقوله طب تمام ماشي أنا والله العظيم مرة كنت رايح في مدنية نصر أما عاجعة ترجع دي اه ترجع اينا مرجعش مجيت كل ده مرجعوش كل ده مرجعوش كل ده قدام فين إنه ما بترجعنش ده أنا مرة كنت رايح في مدنية نصر كده انا عمد تصوير مرة في السيرك القوم اللي هو في المصر الجديدة ده بقى انا انا شايفين اقسم بالله يعني المكان قدامي هو بسبب الناس انا لفيت المكان اتناشر مرة مالاليف وهو قدامي انا مش بس انا مش عارف اقول مراجي يعني انا انا هو اخش كده بجوه اجاف اقول له فين السيرك يقول لي يا انت اجل لي جابك هنا ده الناحية التاني حاضر الاليف ملاقيش اسأل واحد تاني يا عم ده ده الباب انت عايز بقابك ايام اقول له اربعة يقول له اربعة طيب بص انت هتلاقي بوابة ثلاثة ايو ده وتلاقيه وتلاقيه بطيق لا هو بطيق وبيعمل نفس اللي هو بيفكر بيفكر هو مش عارف طب بتفتي ليه مدعش علينا الوقت وبعدين احنا واخر دينا شخص انا باضطر انا بقى افتي لما قابل حد من الناس دي اسوح هيبقى كلنا بنسوح بعض معاتش بيوصل عشان كده في زحمة لا لا ديني السينة ازاي هو دلوقتي انت قلت له فين باب السيرك والسيرك قدامي وادى لك فتيتين هو هو لو مش عارف ما يقولش انما ازاي ما بقاش عارف دي دي مشكلة انا لازم ابقى عارف انا لازم ابقى عارف المكان لاني لان انا ماشي في الشارع ازاي دي فرصة واحد سألني اه يعني ده واحد سألني يا حمده لله يا رب سيرك اه لا شمال في مين اتلاقي بوابة ثلاثة واقضناك بوابة ثلاثة واقضناك فتروح متليش حاك متليش حاك ترجمة نانسي قنقر